القصف على بلدة دركوش 6/5/2013. كل من قلت لك قريبي اللي عملناه هناك عندنا. 6/5/2013 قصف على بلدة دركوش. خليه قصة هلا بده يضرب. هاي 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 كان جبل باري. انا ليك ليك على الحرف، على الحرف طالع فوق. لا بتعيط تحكي خليه يصور يا اخي، قربت علينا احنا.